Peace and love مع دياموندا. مرحبا بكم في هاد vlog جديد. اليوم في هاد ال vlog غادي تشوفوا معايا اشنو غادي ندوز هاد النهار. اكبر عدد ممكن ديال السقاطه ضربته في نهار واحد، واكبر عدد ديال الاكل ضربته في نهار واحد. تخيلوا معايا، راه ما يمكنش، راه غادي يهرب لكم معايا. خديت 5 ديال العلب ديال هاريبو، كاينه في كارفور بالنسبة للناس اللي كيسولوني فين كاينه هاريبو. وكليت ماكدو، خديت بيك تيستي، كنحماق على بيك تيستي وكلينا فيها بزاف. كليت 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 كليت، انا بعدا كليت بزاف ديال les بيك تيستي. خديت 3 ديال les burgers، الاولاني وثاني وثالث كليتهم، وكليت les nuggets وكليت الماك فلوري، بردت به الغدايد ديالي والجنون ديالي هو والمناضه. المهم كنحس براسي شبعت في الاخير، ما قدرتش نكمل الفريت لانه صافي عييت وسخفت وعييت بزاف. ضربنا واحد الدويره لانه الاجواء كانت واعرين، وما حدنا كندورو لقينا راسنا فينا مازال الجوع، ومشينا لشي كاندي وخدينا من شي كاندي هاد المنيو هذا اللي فيه les sandwichs وفيه حتى البرجر وفيه حتى الطروفه ديال الدجاج. ايوا خدينا واحد البركة وضربت حتى هو لانه كنتحركوا والجوع الجوع الجوع الجوع. المهم رجعنا هنا للبلازا، تمشينا هنايا شوية. في الاول ملي كنا حدا ماكدو تمشينا هنا شويه، لعبنا ب les rollers، مشينا لديكاتلون، اشتريت كره في الحمر وغادي نوريها لكم من بعد. عرفتي واعرة والثمن ديالها جد جد مناسب، الاثمنه رخاصين بزاف. انتم شفتوا الاثمنه ماشي غاليين، 70 درهم، 80 درهم، 100 درهم. المهم الكرات في المتناول ماشي زعما غاليين. دزنا المرجان وتقدينا من مرجان. واشنو تقدينا؟ تقدينا غير السقاطه، ما كايناش ما غير من غير السقاطه، غير السقاطه السقاطه السقاطه. كنموت على شي حاجة سميتها السقاطه. صافي بقيت كناكل، خدينا هاد السيجار، خديت هذاك اليوغورت. هما غادي واحد شوية نبينو لكم. هذا المذاق ديالو واعر، وهذا ديال فرنسا هو المذاق ديالو واعر، ولكن ديال الكراميل اللي واعر بزاف. خدينا البيموات، كليت البيموات ما شبعونيش. انا راه خصني شي 60 بيمو، اما داكشي القليل. وهاد الفاكهة هادي خطيرة ديال الفرomاج، واعرة واعرة بزاف بزاف بزاف. شنو بغيت نقول لكم بالنسبة للناس اللي كيسولوني علاش كناكل انا بزاف؟ انا هكاك دايرة. ضربنا واحد الطاجين نتوما شوية كنطيبوا فيه، وكلينا ال dessert. خدينا هاد الاناناسه من مرجان، قطعناها كليتها، ما خليت فيها غير التبصيل اللي كيشوف. ومن بعد كلينا les crêpes، les crêpes كانوا واعرين، صايبتهم انا في يدي بيديا، انا حادقه، ودرتهم بالنوتيلا ومعاهم بريريد ديال اتاي. وهكاك كنت على ال vlog.